السلام عليكم. هذا الفيديو السابع ديال ليكونومي مونيتير ريسكات واللي غنهضروا فيه على ليكونومي دونديتمون، على لي كاركتيرستيك ديال ليكونومي دونديتمون، وعلى لو مارشي فينانسيير، على لي كاركتيرستيك ديال لو مارشي فينانسيير، وبيان سور على الفرق ما بين ايكونومي اللي مبنيه على لونديتمون وايكونومي اللي مبنيه على لو مارشي فينانسيير. قبل ما نبداو غتنزلوا لتحت الديسكريبسيون تحت هذا الفيديو غتلقاو اللين ديال الانستغرام وديال لاباج فيسبوك فين تقدروا تصيفطوا ليا كاع لي كيسيون ديالكم، وبيان سور غادي نجاوب على اي سؤال اللي عندي الجواب ديالو. ويلا نبداو مع لي كارactéristiques ديال l'économie d'endettement. La première caractéristique, le crédit est le principal mode de financement de l'économie bancaire ou de l'activité bancaire. L'essentiel de financement des agents a besoin de financement et assure par le système bancaire au moyen de crédit bancaire. أي واحد محتاج الفلوس، انت باغ اكزومبل في ليكونومي دونديتمون محتاج لو فينانسمون، محتاج الفلوس، كتمشي لا بنك كتعطيك ان كريدي تو سامبلومون. لو مارشي ولا ليكونومي دونديتمون مبني على هاد لو سيستيم، انه اللي محتاج لو فينانسمون كيمشي لا بنك تعطيه دي كريدي. دونك لو فينانسمون مبني على دي كريدي bancaire. La deuxième caractéristique, écart entre le taux d'épargne et le taux d'investissement. Le crédit accordé aux entreprises qui comblera le manque d'épargne pour atteindre le taux d'investissement souhaité. هنا تيقولوا لنا بلي راه هذاك لو كريدي اللي كيعطيوه لي بنك لي زونتربريز، لي بنك لي زونتربريز هو اللي كيقاد لينا داك ليكار ولا اللي كيقاد لينا الفرق ما بين ليبارني اللي عندنا و l'investissement او لا فالور ولا لو طو دانفستيسمون اللي باغيين يديروه لي زونتربريز. ولا بطريقه اخرى هنا تنعرفوا ان ما بين لو طو دانفستيسمون و لو طو ديبارني عندنا ايكار، عندنا فرق. يعني ليبارني في هاد لو مارشي ولا ليبارني في هاد ليكونومي دونديتمون ما كيكفيش باش نديرو كاع لي زانفستيسمون اللي محتاجينهم لي زونتربريز، وهذاك ليكار هو اللي كيعوضوه لينا لي كريدي بانكير. La troisième caractéristique, endettement des entreprises auprès des banques. هاد la caractéristique تقدر تكون بانت لينا ديجا مع لا بروميير، بما ان لو principal mode de financement هو لي كريدي بانكير، فسي نورمال ان غيكونوا لي بانك تيسالو الفلوس لي زونتربريز، بما ان لي زونتربريز فاش كيحتاجوا الفلوس كيمشيو ياخدوهم من لا بنك، دونك راه باينه اللي لي زونتربريز غيكونوا endettés auprès des banques، اللي لي بانك غادي يكونوا كيسالو الفلوس لي زونتربريز. دابا هادي فهمناها ان لي زونتربريز كيمشيو ياخدو دي كريدي من لي بانك فاش كيحتاجو الفلوس، ولكن دوك لي بانك كوميرسيال ملي كتسالى ليهم السيوله منين كيجيبو الفلوس؟ كيجيبوهم من عند لا بانك سنترال. وهذه هي لا كاتريام كاركتيرستيك، l'endettement des banques auprès de la banque centrale. Les banques de second rang ولا les banques commerciales اللي كيحتاجوا الفلوس كيمشيو يجيبوهم من la banque centrale. La cinquième caractéristique, la régulation monétaire ou l'encadrement des crédits ou l'encadrement de la masse monétaire ou de la création monétaire. Généralement la régulation monétaire. دابا نتخيلوا العكس، نتخيلوا ان ما عندناش ريغولاسيون مونيتير، نتخيلوا بان لي بانك دو سكون رون كيفرقوا لي كريدي كيما بغاو، اولا لا كرياسيون مونيتير كاينه إليميتي، ما كاينش الحدود، كنكريو لا موني كيما بغينا، ما كاينش ريغولاسيون. فغنبقاو نكريو تنطيحو في واحد لانفلاسيون اللي غتخرج علينا. داكشي علاش في ليكونومي دونديتمون تتكون عندنا واحد لا ريغولاسيون، تتكون عندنا واحد نقولوا واحد التحكم في لا كرياسيون مونيتير ولا في لا ماس ولا داك التوزيع ديال لي كريدي auprès des banques de second rang ولا دي بانك كوميرسيال، وداك التحكم ولا ديك لا ريغولاسيون اللي كديرها لا بانك سنترال. لا دوزيام باراغراف اللي غنهضروا فيها على جوج ديال لي ليميت ديال ليكونومي دونديتمون، انسوفيزونس ديبارن و ايكونومي انفلاسيونيست. نبداو بالانسوفيزونس ديبارن واللي هي نفسها غتوصلنا للايكونومي انفلاسيونيست. الانسوفيزونس ديبارن كتقول لنا بلي
في هاد ليكونومي ليبارني ما تيكفيناش باش نديرو لي زانفستيسمون اللي حنا باغيين نديروهم. يعني لي زونتربريز باغيين يديرو لي زانفستيسمون ولكن ليبارني ما كافيش. ليبارني اللي عندنا في ليكونومي ديالنا ما تيكفيناش. هادي هي المعنى ديال لانسوفيزونس ديبارني. داكشي علاش لي بنك كوميرسيال كيلتجئوا لا كرياسيون مونيتير. وحنا عارفين ان هاد لي بنك كوميرسيال يقدروا يكريو لا موني، يقدروا هما يخلقوا الفلوس، يخلقوا لا موني. ما تيخلقوهاش كوم بيي ولكن غير ان جو ديكريتور، غير تيكتبوا لك الكونط ديالك راه عندك 100 مليون، راه وصلاتك 100 مليون صافي راه كريا 100 مليون. داكور. مي هاد لا كرياسيون كتكون سون كونتربارتي ريال. عارفين ان عندنا جوج ديال الانواع ديال لي فلو ايكونوميك. عندنا دي فلو ريال، دي فلو مونيتير. لي فلو مونيتير هي ديك لا سيركولاسيون ديال لا موني، ولي فلو ريال هي ديك لا سيركولاسيون ديال لي برودوي ريال، شي حاجه اللي هي ملموسه ريال. ملي هاد لي بنك دو سكون كيكريو لا موني سون كونتربارتي ريال، يعني غير تيكريو الفلوس، غير الفلوس، غير الفلوس، هادشي كيدير واحد ليكار ما بين لي فلو ريال و لي فلو مونيتير. تيخلينا نكريو لا موني بزاف، كنبقاو نكريو حتى كنوصلو للانفلاسيون. لا كرياسيون مونيتير سون كونتربارتي ريال كتأدي مباشرة الانفلاسيون. La deuxième section, le marché financier. Le marché financier, ou plus couramment le marché boursier, est un marché réglementé de valeurs mobilières. Celles-ci sont des titres négociables qui représentent soit des droits d'associés, soit des droits de créanciers, susceptibles de procurer des revenus à leurs détenteurs. Les premières, appelées actions, confèrent le droit de vote pour approuver ou non la gestion de la société et une vocation à recevoir des bénéfices. Le dividende. Les secondes, appelées obligations, rapportent un intérêt fixe ou variable selon la nature de l'obligation. هنا لو مارشي فينانسيير هو واحد السوق ولا واحد لو مارشي اللي كنبيعو فيه واحد لو برودوي اللي هو لي تيتر، دي تيتر نيغوسيابل، دي تيتر اللي نقدروا نبيعوهم ونعاودو نبيعوهم بحال اي برودوي واحد اخر. هاد لي تيتر كينقسموا لجوج ديال الانواع، دي زاكسيون و دي زوبليغاسيون. النوع الاول اللي هو لي زاكسيون هو اللي فاش كنشريوه كيعطينا داك الحق ديال اننا كنتسماو دي اسوسيي او لا دي زاكسيونير، يعني كنكونوا شركاء في هذيك لا سوسيتي اللي شرينا لي زاكسيون ديالها. والارباح او لا ريمونيراسيون اللي كتكون على هاد لي زاكسيون هي لي ديفيدوند. ندوزو للنوع الثاني اللي هو لي زوبليغاسيون. هادو فاش كنشريوهم كنكونوا دي كريونسير، يعني كنكونوا كنتسالو فلوس لهاد لا سوسيتي وماشي لي اسوسيي. ولا ريمونيراسيون اللي تناخدو على لي زوبليغاسيون كتسمى دي زانتيري، كيما اي كريونس وحده اخرى، كيما اي دات، كيما انني سلفت لها فلوس وغناخد دي زانتيري. دا هو الفرق بين اوبليغاسيون و اكسيون. ندوزو دابا نشوفو واحد لو رومارك صغيره. Qu'il s'agit d'actions ou d'obligations. Les valeurs mobilières cotées à la bourse doivent d'abord être émises sur le marché pour ensuite faire l'objet d'échanges entre les investisseurs. هنا هاد لا رومارك كتقول لنا بلي راه اي تيتر سوا اكسيون سوا اوبليغاسيون قبل ما نوليو نيشونجيوه ولا قبل ما نعاودو فيه البيع خاصو يكون ايمي ولا تكون حطاتو لا سوسيتي نهار الاول في لو مارشي. يعني اول اوبيراسيون هي ليميسيون دان نوفو اكسيون ولا دون نوفو اوبليغاسيون. لوبيراسيون الثانيه هي انني نكون شريت هذيك لوبليغاسيون نعاود فيها البيع. دونك هاد جوج ديال لي زوبيراسيون كان بيناتهم فرق. نجيو نشوفو شنو هو هذاك الفرق. Les deux étapes successives correspondent aux deux composants du marché boursier, le marché primaire et le marché secondaire. L'opération الأولى اللي هي l'émission ديال دي نوفو أكسيون أو لا أوبليغاسيون، يعني أوبليغاسيون جديدة غادي تحط في لو مارشي.
كتحط في لو مارشي بريمير. الا بغيت نعاود البيع، نكون شريت واحد لوبليغاسيون ولا شريت واحد لاكسيون وغنعاود نبيعها، فكنعاود ليها البيع في لو مارشي سكوندير. هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم. غير هنا ما خصناش نقولوا بلي راه لو مارشي سكوندير ولا مارشي بريمير نقولوا ما كاينش علاقه بيناتهم، حيت راه كاينه علاقه. اكزيست العلاقه. اشنو هي؟ ان واحد مرتبط بالاخر. كيفاش مرتبط؟ نفترضوا انك انت باغي تشري واحد السلعه وتعاود فيها البيع، تمشي لسوق الجمله وغتشري السلعه، ما غاديش تغمض عينيك وتشري السلعه اللي طاحت عليها يدك، فغتمشي تختار هذيك السلعه اللي ملي غتبغي تعاود تبيعها غتلقى اللي غيشريها عليك. داكشي علاش قبل ما واحد لونتربرونور يشري سلعه او يشري اكسيون ولا اوبليغاسيون ولا مارشي بريمير، فكيشري داك لاكسيون اللي كيكون متاكد انه ملي غيمشي يحطها في لو مارشي سكوندير غتعاود تتباع. داكشي علاش ديك لي زاكسيون اللي كيتباعوا في لو مارشي بريمير هما نفسهم اللي كيتباعوا في لو مارشي سكوندير. La deuxième paragraphe, le rôle du marché boursier. Le premier rôle, c'est le financement de l'économie. On collecte directement des capitaux auprès des agents économiques et dispose d'une capacité de financement. Le marché boursier procure des ressources à long terme à l'État, aux administrations publiques et aux entreprises. Le marché boursier ou le marché financier أنا كيلعب الدور ديال ديك لا بنك، ماشي نفس الدور ولكن لو فينانسمون دو ليكونومي، هو اللي كيفينونسي لينا ليكونومي. يعني هذاك اللي محتاج الفلوس كيمشي لو مارشي فينانسيير كياخد الفلوس من عند لي زاجون ايون اكسيدون، والعكس لي زاجون ايون اكسيدون دو فينانسمون كيمشيو لو مارشي فينانسيير كيانفيستيو فيه. يعني ان لو مارشي بورسيي كيفينونسي ليكونومي، كياخدو منو الفلوس لي زاجون اللي محتاجين الفلوس. Le deuxième rôle, valoriser les actifs des entreprises en affichant un cours pour chacun des actions cotées. Le marché boursier constitue un instrument de mesure irremplaçable pour estimer la valeur d'une entreprise. ملي كندخلو لا بورس، غير ندير بورس في جوجل، فا بورس ديال كازابلانكا ولا اي بورس كيما كانت، غتلقى فيها دي بري. غتدخل لي زاكسيون ديال اي اونتربريز غتلقى تساويين، كتلقاهم دايرين الثمن ديالهم، دايرين دي بري. كل اونتربريز لي زاكسيون ديالها والثمن ديالهم. بهادوك الاثمنه ديال لي زاكسيون كنقدروا نفالوريزيو لونتربريز. فواحد لونتربريز اللي هي اون غروند اونتربريز بحال ابل او كوكا او اي اونتربريز اللي هي كبيره، كتلقى لي زاكسيون ديالها غاليين بزاف. باغ كونطخ اون انتربريز صغيره اللي يلاه غتبان ولا ما كتعرفهاش، غتلقى لي زاكسيون ديالها رخاص. فبهادوك الاثمنه اللي كتافيشيهم لينا لا بورس كنقدروا نفالوريزيو القيمه ديال اون انتربريز ونقارنوا بين لي زونتربريز. هنا غيكون سالا لا فيديو، غتكون سالات لا فيديو ديال اليوم، ومعها سالينا الكور ديال ليكونومي مونيتير سكات كامل. كنتمنى يكونوا لي فيديو غيعاونوكم في لا بريباراسيون ديالكم، اي بون كوراج لكلشي.